ساعدوا فلسطين، ساعدوا غزة، ساعدوا فلسطين. مرحبا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله لا حياة لمن تنادي، ولكن الواحد بده يجرب، ما بده يفقد الأمل. ساعدوا غزة، ساعدوا فلسطين، تحديدا القطاع الصحي، تحديدا القطاع الصحي. مشفى الشفاء، مشفى الشفاء قطعوا عنها الكهرباء. بتعرفوا شو يعني؟ وناويين على قصفها. نحن هلأ فرصتنا انه نكون ايد وحده، فرصتكم ايها العرب تحققوا حلم هالمواطنين المعترين وتكونوا ايد وحده. خلونا هيك نرفع راسنا نحن وماشيين بأي بلد ونقول نحن عرب، نقول نحن رجعنا فلسطين، حلم حياتنا. ما يتهمونا انه ارهابيين. الواحد لما بيكون عم يطالب بحقه ما له ارهابي. لازم كل العالم يفهم هذا الشيء وبلشوا يفهموا. أرجوكم كونوا إيد وحدة كرمال فلسطين وكرمال غزة. ساعدتوا عدونا عليها مثل ما عملتوا بسوريا ومثل ما عملتوا بلبنان ومثل ما عملتوا بالعراق. كنتوا ساعدتوها بس لأنه عدونا، تعرفوا مين هو عدونا، وما بدي أقول اسمه لأنه ما بتشرف أقول اسمه. هذا عدونا كلنا، عدو جدك وجدي وستك وستي. لازم نحاربه، لازم نكون ايد وحدة. خلص بكفي، كرمال هالولاد، كرمال نرجع ايد وحدة. ارجوكم ساعدوا فلسطين، هي فرصتكم الأخيرة لحتى تضل ثقتنا فيكم يلي هي إجمالا يعني ما عادت موجودة. تحركوا يا ناس، تحركوا، تحرك أيها العالم، مو بس شجب وتنديد. أرجوكم ساعدوا أهل فلسطين، أرجوكم. هلأ قطعوا عنهم النت، اليوم بدهم ناويين عليهم. من زمان قالوا لنا إنه بعتوها وما كنا عم نصدق، بس هلأ نحن شاهدين، نحن شايفين، نحن سامعين، نحن شاهدين وشايفين وسامعين، ولن نعد لاجئين، نحن عائدين بإذن الله، عائدين. لا حياة لمن تنادي، بس نحن صوتهم، نحن عنا انترنت، عنا اتصالات، نحن صوتهم. ساعدوا.